بيبدأ الفيلم مع ولد صغير اسمه دراي، وهو وأمه بيكونوا بيجهزوا شنطهم علشان شيري أمه جالها شغل في الصين. ودراي كان حزين علشان هيمشي من البلد اللي بيحبها، وكمان هيودع صحابه وقرايبه. وبيركبوا الأتوبيس وبيكونوا رايحين على المطار، وبعدها بيوصلوا لولاية بكين في الصين. ولما بيوصلوا لولاية بكين بيركبوا العربية ومتجهين على البيت الجديد. ودراي بيشوف قدامه مدينة جديدة ومستقبل جديد. ولما بيوصلوا دري بيتعرف على ولد اسمه هاري، ودخلوا بيتهم الجديد وبيقابلوا المساعدة، وبتقول لهم لو قابلتكم أي مشكلة كلموا شخص اسمه السيد هان علشان هو الشخص الوحيد اللي بيتكلم إنجليزي في المنطقة. وشيري بتقول لدري ما ترميش الجاكيت بتاعك تاني. وفي قصة حلوة في الفيلم على حوار الجاكيت ده. وبعد شوية شيري بتقول لابنها روح هات عامل الصيانة علشان السخان باظ. ودري بيروح لعامل الأمن وبيحاول يفهمه إن عايز حد بيصلح سخان، بس الراجل بتاع الأمن مش بيفهم غير بالصيني. فدري بيقول ايه العالم الغريب ده، بس بعدها بيفكر في السيد هان علشان شكله هان ده بيعمل اي حاجه في البلد دي. وبيروح له دري البيت وبيقول له يا عم الخارق انت السخان بايظ، بس الكاريزما هان مش بيرد عليه. فدري بيحس انه مشغول فبياخد بعضه وبيمشي. بس وهو ماشي في المدينه بيشوف مدينه فيها العاب، فبيقول مبكين طلعت حلوه اهي. وبيلفت انتباهه بنت بتتدرب على الكمانجه. والواد هاري بيقول له جاي تلعب ولا ايه؟ فدري بيقول له انا لعيب جامد يلا بينا. وبيبدا اللعب، بس دري طلع مش بيعرف يلعب خالص، وشكله كان عايز يلفت انتباه البنت وخلاص. فهاري بيقول له اجيب لك رقمها ولا هتتعامل انت؟ فدري بيقول له عيب عليك، اخوك بغمزه يوقع خمسه. وبيخش على البنت وبيتكلم بالانجليزي، بس نسي ان هو في الصين، فبيحاول يتكلم معاها بالصيني. فهي بتضحك وبتقول له على فكره انا بتكلم انجليزي. فدري بيقول اخيرا حد بيتكلم انجليزي، وبيقوم متعرف عليها. وبعدها بيسمعوا اغاني سوا وبيرقصوا كمان. وبيكون باين على دري كده انه حب المدينه. بس بعدها بيدخل ولد اسمه تشانج وبيقول للبنت دي انت بتعملي ايه مع الامريكي ده، وبيتعصب عليها وبيأمرها تركز في مذاكرتها. فدري بيجيب الورق من على الارض علشان يديه لميانج، بس تشانج بيتعصب عليه وبيضربه. ودري بيجري عليه علشان يضربه، بس بياخد اللي في النصيب. فدري بيقوم تاني وعايز يضربه، بس برضه بياخد علقه محترمه. بس اخيرا هنا بتتدخل ميانج وبتقول له يا عم امشي بقى الواد مش قدك. وبيمشي بعدها دري وبيروح على البيت. وتاني يوم بيصحى وبيخش الحمام وبيستخدم علبة المكياج بتاعة أمه علشان يداري على العلقة بتاعة امبارح. وبيجهز وبيظبط نفسه علشان يروح أول يوم مدرسة. ودري لما بيوصل المدرسة بيلاحظ إن تشانج اللي ضربه امبارح معاه في المدرسة. الواد دري ده شكله هيهرب من البلد دي. وبعدها المديرة بتقول لشيري ممنوع الأطفال يلبسوا الطاقية. فشيري بتشيل الطاقية وبتلاحظ الضربة اللي تحت عينيه، وبتقول له يا ابني أنت لحقت تتخانق؟ لا لا أنا بس خبطت في باب الشقة. فشيري بتقول له خش الفصل ولينا بيت نتكلم فيه. وفي وقت الغدا دري كان مش عارف يتعامل مع البتاعة الخشب دي، وميانجي بتيجي تساعده وبتتكلم معاه. فدري بيشكرها على المساعدة، وميانجي بتقول له معلش بقى على الاستقبال ده. فدري بيسألها مين تشانج ده وبيضرب جامد كده ليه؟ فهي بتقول له ده صديقي وابويا وابوه صحابه يعرفوا بعض. فدري قال لها شكله بيحبك يا ميانج. بس ميانجي بتتحرج وبتسيبه وبتمشي. وبعد اول يوم دراسة دري بيمشي وهو حزين، ولما بيروح بيتفرج على فيديو كيف تتعلم الكونج فو في 10 دقايق بدون رد، وبيحاول يتدرب على اساليب الكونج فو كلها. وفي نفس الوقت بيجي الراجل الخارق اللي اسمه هان وهو لسه فاكر انه يصلح السخان، وبيبص بيلاحظ ان دري بيتعلم الكونج فو. والراجل الخارق بيخش يصلح السخان وبينادي على دري وبيقول له بلاش غابه بقى، السخان عندكم شغال، المفروض تدوسوا على الزرار ده وتستنوا نص ساعه وهو هيشتغل لوحده. وفي وسط الكلام هان بياخد باله من الضربه اللي تحت عينه، فبيساله عليها. بس دري بيقول له ولا اي حاجه، بس انا خبطت في باب الشقه. بس هان بيكون مش مصدقه. وبعدها امه بتوصل وبتقول له يا ابني حرام عليك، الجاكيت ده نفسي تعلقه. وهان هنا بياخد باله. ومن بعدها دري حياته في المدرسه بقت وحشه بسبب المتنمر تشانج، ودري بيهرب منه لما بيشوفه وبيستخبى علشان ما ياخدش الضربه التانيه. وبعدها بيخش المسرح وبيشوف ميانج وهي بتتدرب على العزف، والمدرس بيقول لها انت مش مركزه وبسبب كده بتتدربي غلط ومحتاجه دروس زياده علشان تتحسني، وانا هكلم ابوكي علشان نشوف لك حل. ولما المدرس خرج دري دخل وبيسلم عليها ويقول لها انت عزفك جامد فكك منه، شكله عايز فلوس اكتر على الدرس. وبيسالها انت بتتدربي ليه؟ قالت له علشان عندي تجربه اداء الشهر الجاي. ودري بيشوف ان المدرس جاي فبيمشي بسرعه. ولما دري خرج بره بيوقفوه تشانج واصحابه وكلهم بيقعدوا يتنمروا عليه. وتشانج بيهدده وبيقول له خليك بعيد عننا وعن ميانج، وبيسيبه وبيمشي. ودري كان حزين جدا علشان مش عارف يضرب تشانج. وبعدها دري هو ماشي مع امه بيتبسط جدا علشان بيسمع صوت ولاد بيتدربوا على الكونج فو، وبيجري على طول وبيشوف التدريب ده وبيبقى متحمس جدا ومبسوط. وبيتمشى جوه المكان وبيشوف معلم بيدرب التلاميذ وبيسالهم ايه شعار المدرسه دي. قالوا له لا ضعف لا الم لا رحمه. بس الفرحه ما بتطولش على دري علشان بياخد الصدمه، لان تشينج بيكون طالب في المدرسه دي فبيجي له احباط
وبيسيبهم وبيمشي. وشيري امه بتلاحظ ان دري زعلان فبتوقفه علشان تشوفه زعلان ليه، وبالصدفه على فكره بيكونوا وقفوا قدام بيت هان. فدري بيتكلم مع والدته وبيقول لها انا كرهت البلد الغريبه دي ونفسي ارجع بلدي تاني، وهي بتقول له مش هينفع نرجع تاني علشان شغلي بقى هنا وحياتي خلاص هتستقر هنا، حاول تعتبر الصين بلدك التانيه. بس دري بيفضل زعلان وبيمشي. وبيطلع ان هان كان سامع كل حاجه. وفي يوم دري بيجمد قلبه وبيكون عاوز ياخد حقه، وبيمشي ورا تشانج واصحابه في الشارع وبيفضل يفكر يضربهم ازاي، فبيرمي عليهم ميه مش نظيفه وبيطلع يجري. لكن تشانج واصحابه بيطاردوه ودري بيحاول يهرب منهم على قد ما يقدر وبيفضل يعطلهم بكل الطرق، لكنهم كانوا اذكى منه وبيكملوا جري ورا دري. وفي النهايه دري بيوصل لطريق مسدود وبيحاصروه من كل اتجاه، وبعدها بيكتفوه وتشانج بيفضل يضرب فيه كتير ولسه كان عايز يكمل عليه ويبوظه خالص، لكن هان بيتدخل فجأة وبيوقفه وبيزقه وبيأمره انه يمشي. لكن تشانج والاولاد كانوا عايزين يضربوا هان، بس هان كان خارج بجد وبيصد ضرباتهم وبيخليهم يضربوا في بعض. وبيطلع انه محترف جدا في الفنون القتاليه وكان بيدافع بس ومش بيهجم عليهم لانهم اطفال، وبيخلي شكلهم وحش وبيخليهم يضربوا في بعض. ودري بيتفرج عليه وكان منبهر منه جدا. وبعد ما بيخلص عليهم بياخد دري وبيمشي وبيروح بيته وبيعالج الاصابات اللي عنده باستخدام الحركات الصينيه. ودري بعدها بيخف وبيقول له انا عايز اتعلم حركات الضرب. قال له عايز تتعلم ليه؟ دري بيقول له علشان اضرب الناس بكل قوه. فهان مش بيعجبه الاجابه وبيقول له الكونج فو فقط للمعرفه والدفاع عن النفس، مش علشان نبلطج على الناس ونخش في مشاكل. فدري بيقول له انا شفت معلم كونج فو بيعلم التلاميذ انهم يقاتلوا بدون رحمه. فهان بيقول له الطلاب اللي بيتنمروا عليك هم مش وحشين بطبعهم، هم اصبحوا كده بسبب معلمهم. وبيقرر يروح معايا عند المعلم ده. وبعدها بيوصلوا لمدرسه الكونج فو وبيشوفوا طالب بياكل صاحبه نص، والمعلم ليه بيقول له لازم تخلص على خصمك. فالطالب بيضرب زميله وهو في الارض، وهان هنا بيتصدم من الاسلوب ده. لكن هنا تشانجي بيشوف هان ودري وبيقول للمعلم ليه ان ده الشخص اللي ضربنا. وهان بيقول ليه احنا جايين في سلام. ليه قال له سيب الولد الصغير اللي معاك يعتمد على نفسه ويقاتل. هان قال له انا هسيبه يقاتل شخص واحد مش فريق. فليه قال له خلاص تشانج هنا هيتقاتل مع دري. فهان بيقول له انا مش جاي علشان نتقاتل. وبعدها هان كان ماشي فليه بيوقفه وبيقول له انت مش هتمشي بسهوله بعد ما ضربت تلاميذي، لازم حد فيكم يقاتل. هان قال له دري هيقاتل في بطوله الكونج فو وليه بيقول له وانا موافق يا عم. وبعدها معلم هان ودري بيخرجوا ودري بيقول له ترجم لي بس اللي انتوا اتكلمتوا فيه وايه اللي حصل علشان انا لسه في الصيني مش قد كده. هان قال له التلاميذ هيسيبوك في حالك بس في خبر مش حلو، وهو انك هتقاتل كل تلاميذ المعلم ليه واحد ورا التاني. فدري هنا بياخد الصدمه بيقول له انا مش عارف حاجه في الكونج فو، اقاتل مين يا عم؟ قال له حبيبي ما انا هعلمك. فدري بيتبسط جدا وبعدها بيروح لبيت هان وبيشوف ان بيت هان بيت قديم جدا وعنده عربيه بايظه بيصلحها، وبيقوم رامي الجاكيت بتاعه على الارض. ومن هنا يا صديقي هتبدا قصه الجاكيت. ودري بيقول له انا جامد جدا وعندي شويه حركات رياضيه. فهان كان مستغرب من اللي بيعمله وبيقول له هات الجاكيت بتاعك وعلقه على الخشبه دي. فدري بيسمع الكلام بس هان بيقول له نزل الجاكيت والبسه وبعدين اقلعه وعلقه تاني. فدري كان معترض في البدايه لانه مش فاهم حوار الجاكيت بالكونج فو بس بينفذ كلامه. وبيفضل دري يعمل كده طول اليوم، يعلق الجاكيت ويقلعه وبعدها يلبسها ويعلق الجاكيت. وبعدها دري بيروح البيت وهو مخنوق علشان ما استفادش اي حاجه خالص طول اليوم. ولما بيخش البيت بيعلق الجاكيت فامه بتستغرب منه. وتاني يوم دري بيفضل يعمل نفس الحاجه. ودري لما بيوصل المدرسه وميانجي بتشوفه وبتسلم عليه وبتقول له ان في مهرجان في المدينه بكره تحب تيجي؟ قال لها انا جاي وش. ودري بعد كده بيروح لبيت هان وبيفضل يعمل نفس الحاجات، يقلع الجاكيت ويلبسه ويقلعه ويعلقه لحد ما خلاص اتخنق من القصه دي. بيقول له انا زهقت يا عم من نفس الحاجه، انا حاسس اني هشتغل بتاع فطير. بقول لك ايه انا موافق ان هم يضربوني. وكان سايبه وماشي بس هان بيوقفه وبيقول له يجي لحد عنده وبيقول له البس الجاكيت. ولما دري كان هيلبسه هان شده منه بيقول له ايدك اصبحت قويه بسبب تمرين الفطير اللي كنت بتعمله، وبيفهمه ان كل فتره دي كان بيتدرب على الكونج فو. وهان كان هيضربه بس دري بيتفادى الضربه بسرعه، وده يا عزيزي بفضل تمرين الجاكيت اللي كان بيعمله. ومن هنا بيبدا التدريب بجديه وبنتفاجئ ان دري اصبح عارف يتصدى لضربات هان وكان عارف يتفادى ضرباته بكل سهوله. وهان بيقول له الكونج فو موجود في حياتنا اليوميه بس الفرق اننا نعرف نستغله صح. وبعدها
هان بياخد دري وبيسافروا لمكان تاني، وده يا صديقي علشان هيبدأ معاه المرحلة التانية والأصعب من التدريب. وبيوصلوا للمدينة وهان بيقول له أنا هنا اتعلمت الكونج فو من والدي، وإحنا هنطلع لأعلى الجبل ده علشان نشرب من بير التنين. وبيطلعوا فعلا على سلالم الجبل، ودري بيكون بان عليه التعب جدا من طلوع السلالم. ولما بيوصلوا بيشوفوا معلمين الكونج فو وهم بيتدربوا، ودري كان منبهر بيهم جدا، وبينبهر اكتر لما بيشوف معلمه بتتحرك قدام الافعى ومش خايفه ان الافعى تلدغها. وبعدها بيوصلوا لبير التنين، وهان بيقول له انا جيت هنا مع ابويا وانا صغير، وقال لي ان الميه دي سحريه ولو شربت منها محدش هيقدر يهزمك. فدري على طول بيشرب منها، وبيقول له في معلمه بتتحرك مع الافعى انا استغربت منها جدا. هان قال له المعلمه دي بتستعمل قوتها الداخليه وقدرت تتحكم في الافعى. فدري هنا بيطلب منه يعلمه ان ازاي يتحكم في الناس. فهان بيقول له الشخص الوحيد اللي محتاج تتحكم فيه هو نفسك. وبعدها المعلم هان بيبدأ يدربه على أساليب الكونج فو، وبيتخليه يتحرك زي ما هو كان بيتحرك. وهان كان هيرميه في المية علشان دري ما كانش مركز. وبعدها بيرجعوا للتدريب في بيت هان، وهان بيبدأ يعلي من شدة التمرين وبيخليه يعمل تمارين تزود من قوته ولياقته البدنية، وبيعلمه يتوقع الضرب هيجي منين. ودري مع الوقت بيتحسن جدا وقوته بدأت تزيد. وبعدها بنروح لدري وهو بيقابل ميانج اللي بتقول له ان تجربه الاداء بتاعتي بكره، وهي كانت خايفه تفشل. فدري بيطمنها وبيقول لها انت شاطره جدا وانا هكون معاكي بكره وهشجعك. ودري بيقرر ياخدها ويخرجوا وبيقضوا وقت حلو وبيتبسطوا. بس فجأة ميانج بيجي لها اتصال من ابوها وبيقول لها ان تجربة الاداء اتغير ميعادها وبقت النهارده بعد تلت ساعة. فميانج بتتوتر وبتروح بسرعة مع ابوها علشان يوصلها. وبتوصل ميانج في ميعادها وبتبدأ تعزف على الكمانجة قدام لجنة الحكام. ودري بيوصل وبيفضل يشجع في ميانج، وهي بتنجح في التجربة وبتتقبل في معهد الموسيقى. وبعدها دري لما بيروح لهان بياخد الصدمة لما بيشوف هان بيكسر في العربية بتاعته، وبيشوف ورقة جورنان على العربية كان فيها خبر حادثة عربية وما فيها أم وابنها. بس بيطلع إن دول كانوا عيلة هان، وهان كان عمل حادثة بيهم وماتوا بسببه. وهان بيقول لدري النهارده الذكرى السنوية للحادثة دي، وكل سنة في نفس اليوم بفتكر الحادثة وبسكر وبفضل أكسر في العربية. فدري بيتعاطف معاه وبيعيط. وبعدها بيخرجوا من العربية وبيديله أدوات التدريب، وبيروحوا مكان التدريب علشان ينسى الذكرى المؤلمة دي ويتلهي في حاجات تانية. وفعلا هان بيركز مع تدريب دري وبيدربه بكل جهد وتركيز. وبعد فترة من الزمن دري بيتحسن جدا وبقى قوي في الكونج فو، وبيقدر يصد كرات التنس من هان، وأصبح عارف يصد ضرباته وهو مش شايفها. وبيتمرن أصعب كمان في الطينة لأنها بتقلل السرعة، وبيتمرن كتير علشان يكسب في البطولة. وهان بقى مبسوط جدا من مستوى دري ده، حتى كمان يا صديقي دري ضرب هان من كتر التدريب والإتقان. وبعدها في يوم دري بيطلب من هان طلب، وهو انه يكتب له جواب بالصيني علشان يديه لابو ميانج. وهان ساعتها بيوافق. وبعدها دري بيروح لبيت ميانج وبتفتح له الباب ميانج وابوها، ودري بيقرا الجواب اللي كتبه هان بالصيني. ودري بيعتذر لابو ميانج انه عطل بنته في تجربه الاداء، وبيقول له اوعدك اني هكون صديق كويس لبنتك. وابو ميانج بيتفاجئ من جراءة دري وبيسامحه وبيوافق يرجعوا اصحاب. بيقول له خلي بالك انا وميانج هنحضر بطوله الكاراتيه بتاعتك. ودري بيشكرهم جدا وبيمشي. وبعدها يا صديقي بيجي ميعاد البطوله، ودري بيتوتر لما بيشوف ان تشانج مقطع خصمه وبيفوز كمان عليه في المباراه. فهان بيقول لدري ان اللي بياخد نقطتين بيكسب المباراه، والضربه اللي هتسددها لخصمك بنقطه، فانت محتاج تضرب خصمك ضربتين علشان تكسب. فدري بيفهم منه. وبعدها دري بيلعب اول مباراه، وفي البدايه هو كان خايف ومتوتر وكمان بيتضرب وخصمه بياخد نقطه على قفاه. وهان بيفضل يقول له ركز شويه، وفعلا دري ضرب خصمه وخد اول نقطه. وبعدها ضرب خصمه ضربه على الطاير وخد النقطه الثانيه وبيكسب اول مباراه ليه. بينما طلاب مدرسه المعلم ليه كانوا بيكسبوا كل المباريات، ودري بيقدر يكسب المباراه الثانيه والثالثه كمان، وبيوصلوا دور ربع النهائي. وتشانجي كان بيكسب اي حد في وشه. وبعدها دري بيلعب مقاتل من مدرسه المعلم ليه، ودري كان بيدافع في اول المباراه، لكن دري مره واحده سدد له ضربه المكسب وبيوصل لنص النهائي. وفي دور نص النهائي تشانجي بياخد نقطه ورا الثانيه ورا الثالثه وبيوصل للنهائي. ودري بيستعد علشان هيلاعب مقاتل من مدرسه المعلم ليه وبيبقى اسمه ليانج. وبتبدا المباراه ما بين دري وليانج. وبنلاحظ ان دري كان خايف من ليانج في البدايه، وليانج بتجيله فرصه وبيكسر رجل دري. فالحكم هنا بيعلن استبعاد ليانج من المباراه لانه عمل حركه غير قانونيه، ودري وقتها بيتاهل للمباراه النهائيه. وهان بيجي يطمن على دري وبيفهم ان المعلم ليه هو السبب، والدكتور بيكشف على دري وبيقول له ان حالته خطيره جدا وللاسف مش هيعرف يلعب المباراه النهائيه. وهان بيقول له معلش ما تزعلش، انت كنت قوي ولعبت بشرف، بس دري كان عايز يلعب المباراه دي بالذات، وبيطلب من هان يعالجه
بالاسلوب الصيني، وهان بيسمع كلام دري وبيعالجه بالطريقه الصينيه، والحكم كان خلاص هيقول ان تشانج كسب البطوله، بس دري بيظهر على اخر لحظه وبتبدا المباراه النهائيه، والاتنين كانوا في نفس قوه بعض. ودري بيفضل يتفادى ضربات تشانج بكل مهاره، بس تشانج ضربه ضربه واحده وطيره، وهنا تشانج بياخد اول نقطه، ودري بيرجع بكل عزيمه وبيقاتل تشانج بكل قوه وبيضربه وبيقدر ياخد نقطه التعادل، ودري يطلع الغل اللي جواه وبياخد النقطه الثانيه، والمعلم ليه بينادي على تشانج وبيطلب منه يضربه في رجليه المصابه وبيقول له اضربه بدون رحمه، وتشانج بيرجع للمباراه وهو مشحون بالعنف والكراهيه وبيركز على رجل دري المصابه وبيفضل يضربه فيها كذا مره وبياخد النقطه التانية، ومن دلوقتي اللي هياخد النقطة اللي جاية هيكسب البطولة. ودري يا عيني كان بيتألم بسبب رجله والإصابة، بس بيوم يقف وبيرفض الاستسلام، والجماهير بتفضل تحيي في دري، وهنا دري بيستخدم أسلوب الأفعى زي ما شاف المعلمة اللي فوق الجبل، وهان هنا بيتفاجئ من إصراره، ودري بيعرف يتحكم في عقل تشانج وبيخليه يقلد حركاته، وبعدها بيسدد لتشانج ضربة قوية بتجيبه على الأرض وبياخد النقطة الثالثة وبيكسب البطولة وسط فرحة من الجمهور، وبعدها تشانج بياخد الكاس من الحكم وبيديه لدري احتراما ليه، وبعدها دري والمعلم هان بيحتفلوا بالانتصار العظيم ده. وهنا بينتهي الفيلم يا صديقي، اتمنى يا رب يكون عجبك، ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتعمل اشتراك في القناة علشان تتابع كل جديد بينزل. مع السلامة.